الارض نوض قلب على خدمه، راه الموزه اللي كتبقى جالسة بلا حركة هي الاولى اللي كتلوى وكتكحال. هادي ماما مسكينه بغات تشوفني موظف لابس قميجه ومقاد، وانا عقلي كله في التايمز سكوير. واش بان لكم انا وجه كابلاج؟ مهم اخوت، سلسلة غادي يكون فيها بزاف، غادي تعرفوها معايا. مهم ما تنساوش like ومتابعة باش نكملوا. بسم الله. بابا زعلان نفس عندك سيادك راه خرجوا مع الفجر، دمروا صوروا طرفه الخبز، ودابا راهما راجعين لديورهم يتغداو وانت عاد كتفطر. مالك واحد ليا تما بحال الا شفتي غول؟ قرب عندي يا بانانيتو، سلم على خالك. هادي رجلي من مريكان، توحشتك وتوحشت اختي. هذا راه خالي يلاه دخل من مريكان. من نهار عقلت على راسي وانا كنقول ليه ديني معاك المريكان، ولكن الجواب ديالو كيكون ديما هو نفسه، كيقول لي ديما دير غير ورقاتك وجمع راسك وانا نكون معاك. خوت قصة عاد بدات، الا بغيتو تعرفوا اش غدي يوقع مع خالي ديروا like ومتابعه. ويلي ويلي يا عمي facture، واش بصح هادشي اللي مكتوب في هاد الورقة؟ حالت ماما مسكينه تفرح وتطير بالفرحه وهي عارفه وعاقله باللي هو اللي وعقوله في حق هاد الورث، ما كاين راه بفلوس داك الورث باش مشات تما ودار الجناوح ورجع دبا داير فيها امريكان. ولكن المسكينة على نيتها وما تبغاش تقطع معاه صلاة الرحم، كاع ما قاده تخسر خوها على قبل الوسخ د الدنيا. ايوا خالي مرحبا بك، توحشناك بزاف اسيدي. ايوا بسم الله، قول هاد الطاجين راه عارفك توحشتي الماكلة د المغرب. توحشتك الحبيب ديالي، فين غبرتي عليا هاد الايام؟ ايوا قول لي فوقاش ناوي تخدم وتحرك شوية باش تجي وتزوج بيا، ولا غتبقى غير جالس كتسنى في هاد الفيزا د ميريكان؟ هذه هي خطيبتي فريزيتا، هذه 5 سنين وحنا مخطوبين، والمسكينه صابره معايا كتسناني غير فوقاش نلقى خدمة ونتزوج بها، ولكن كنبغيها بزاف. حتى انا توحشتك بزاف الحبيبة ديالي، راه ربي اللي عالم شحال صابر على قبل مستقبلنا وباش نديروا الدار ديالنا. راه دفعت القرعة ميريكان هذه المرة وان شاء الله ما بقى والو ويجيني. ويلي ويلي يا عمي facture، واش بصح هادشي اللي مكتوب في هاد الورقة؟ واش عينيا كيكذبوا عليا؟ انا بغيت نهضر معاك هنا، ما بغيتش خالي يسمعني. ماما راه جاتني فيزا ديال ميريكان. ياك قلت لك ربي كبير، صبري ديالي جاب نتيجة. والله يا وليدي فرحت ليك، اسمح لي مني كنت كنغوت عليك، راه غير على مصلحتك. والله شوف يا ماما، هذا الخبر خصو ما يعرفوش خالي، خليها دار ليه مفاجاة حتى نمشي لعندو الميريكان. هو كان ديما كيضحك عليا ويقول لي ما غتوصل لوالو، دابا ربي كبير وكلشي غادي يتبدل. تهلاي في راسك وانت بانانيتو كما قلت لك، دير وريقاتك وقاد امورك، ونهار تجي مرحبا بك عندي. عشيري غدا غدي نمشي للميريكان، غدي نتوحشك بزاف اصاحبي، وحتى انت الله يسهل عليك، عارفك عارف عندك دكتور وخدمه والو. المهم ما تخافش وغير كون هاني نقاد اموري، والله حتى نديك معايا راك عشيري، ما دوزناش قليل. عارة عشيري انت صبرتي بزاف وتكرفستي، وهاد الفرصة كتستاهلها، الله يسهل عليك وسير دير مستقبلك وتوكل على الله. والحبيبه ديالي غدا غادي نمشي للميريكان والمستقبل ديالنا غادي يبدا من تما. شوفي حبيبه ديالي، انا كندير هادشي غير على قبلك. غادي حقك وليدي، ما تنساش صوني عليا من تكون مع خالك، قلبي معاك، كنبغيك بزاف اولدي. عشيري نوصيك على الوالدة، لا خصها شي حاجة عاونها وتهلا في راسك، نوصل نعيط لك. هاني عشيري، الوالدة هي امي الثاني، عيوني ليها ما خصها حتى خير حتى النهار ترجع لينا بالدولار ودير لينا الطيارة تاعنا. بانانيتو حبيب ديالي توحشك بزاف، غدي نبقى نتسناك حتى تجي باش نتزوجوا ونديروا الدار ديالنا، الله اسهل عليك، كنبغي. صافي هي الطيارة قلعات، راني غادي خليتكم كتبكيو ورايا وقلبي تقطع. غادي ندير كاع مجهودي تما في ميريكان ونخدم ان شاء الله، شمنا غادي تجمع من جديد. الحمد لله يا ربي وصلت على خير وبخير. انا هاد النهار حلمت به شحال هادي، وان شاء الله هنا في هاد البلاد غادي نبدا مستقبلي ونبني حياتي الجديدة من zéro. ايوا دابا خصني نمشي نيشان نشد طاكسي باش نمشي عند خالي نفاجئو وغادي تصدم مسكين. بسم الله توكلنا على الله. هذا هو العنوان ديال خالي، يا ربي يكون في الدار. مسكين غدي يفرح بزاف من غدي يشوفني. بانانيتو واش ومنين خرجتي ليا في هاد الليل؟ اش كدير عندي هنا؟ عاد ديال الميريكان خالي، الفيزا ضربات في ال passeport وهزيت ساكي وطرت لعندك مباشرة. واش ما غاديش تبارك ليا؟ علاش جيتي لعندي؟ قال لك اصلا تجي. انا يلاه مديها في راسي وفي مشاكلي هنا في هاد الغربة. شوف اخر مرة تجي لعند داري ولا غادي نعيط لك البوليس، فهمتي؟ يلا سير بحالك. الو ولدي، ببانانيتو ولدي، اش اخبارك كبيتي؟ هاد الساعة رجعت فيا الروح ملي سمعت صوتك. الو ماما، اش اخبارك؟ انا عاد وصلت لميمه الحمد لله، الوقت داز مزيان. اييه مشيت نيشان عند خالي واستقبلني مزيان، تهلا فيا الله يكبر به، كلشي غادي يكون بخير. خالي قال لي غدا ان شاء الله غادي يشوف لي واحد المحل زوين نسكن فيه ونرتاح، غير كوني هانيه دعي معايا. شوف عشيري شكون اللي جاي لعندنا. عاد حط رجليه في الميريكان وقيله باقا فيه ريحه البلاد، هذا هو اللي غادي يخلص لينا العشاد هاد الليلة. سد فمك، ما كاين لا عفاكم لا سيدي زكري هنايا. يا تماك في بلادك كنتي مدلول، هنا غدا عشيري. غتداس وتبقى هنايا متشرد ومدلول. غير اللي عنده ما يدار يجي لعندنا هنا. حشومه عليكم والله تا حشومه. انا شنو درت ليكم؟ يلا حطيت رجلي في هاد البلاد، ما كنعرف حد، ما اديت حد. حشومه عليكم، ديتو لي حويجي وفلوسي. اش جابني لهاد البلاصه؟ واش هذه هي الميريكان اللي كنت كنحلم بها؟ واش هاد الجحيم هو اللي سهرت عليه الليالي؟ سمحي لي يا ميمتي، سمحي لي بزاف. البارح تكلمت مع ولدي بانانيتو التليفون، قال لي راه غير وصل بخير، وقال لي خالو تهلا فيه مسكين وفرح به. الحمد لله بنت، دابا قلبي برد وارتاح ملي عرفت ولدي في يد امينه وفي امان الله وحفظه. والله خالتي يلا شحال فرحت مني سمعت هاد الشيء، الله يسهل عليه. ولكن خالتي انا راه اتصلت باش نبارك ليه الوصول، ولكن ما كيجوبش. ولكن ماشي مشكل، يمكن يكون مسكين عيان مع السفر، او لا يمكن لقى الخدمة دغيا ويكون خدام. وفيق فيق الشريف، نوض جمع راسك. اشنو كدير هنا ملوح في الزنقة في هاد الصباح؟ واش كيسحاب لك هذا اوتيل؟ اكثر من جهدي، كنت غادي في حالي، جاو عندي واحد الشفاره هجموا عليا، خداو ليا كلشي، التليفون والفلوس وحتى وراق ديالي و passeport ديالي. انا من مغرب اسي بوليسي. شوف انا عاد دابا بدويت الخدمة هاد الصباح وصبحت عليك انت. شوف راه شدينا شي وحدين البارح، من بعد دوز عندنا المركز الشرطة الا كانوا هما اللي تعداو عليك. دابا يلا سير غبر عليا من هنا، ما بقيتش باغي نشوف وجهك، وهذه اخر مرة نشوفك ناعس هنا. دابا اول حاجة ندير هي نقالب على شي خدمه، اي حاجه، واخا غير نغسل المواعن، المهم نلقى شي حاجة نعيش منها، وخصني فين نبات. ما يمكنش ليا نبقى في الزناقي. الخوف من الليل في هاد المدينة كتر من الخوف من الجوع. سير يا الشمت يا الغليظ، كتشوف غير كرشك وما كتشوفش العذاب ديال الناس اللي خدامين عندك. هاد الخدمة ديالك وهاد المحل ديالك شبع بيهم بوحدك. ما بقيتش خدام عندك وما بقيتش باغي نشوف وجهك مرة اخرى يا استغلالي. تفو عليك يا كلب يا الشماته. شكون انت بعدا باش تحل فمك قدامي؟ واش انت حاسب راسك شي حاجة في هاد المحل؟ يلا سير يا برد كتاف، سير قلب على شي بلاصة اخرى. هاد المحل ديال الرجال اللي كيخدموا فيه. شوف وحد داك شهرية ديالك ما غد وتليفونك طافي. عافاك قول لي واش ولدي بانانيتو كاين معاك؟ دابا راه قلبي عليه محروق ومبقى جاني نعاس، وشحال هادي مسمعت صوته. ايوا صافي بركة عاوتاني من هاد البكا اختي. وليدك بانانيتو راه جاني حتى لهنا الميريكان ودق عليا الباب، انا راه ما خليتوش عندي في الدار. سير اختي قلبي عليه في شي بلاصة وحده اخرى. وشوفي اختي اخر مرة تعيط لي، انا راه اللي فيا كفاني. صباح خير عمي، كنت دايز من هنا وبان لي الاعلان باللي محتاجين الناس يخدموا معاكم في المطعم، ومستعد ندير اي حاجه، نغسل المواعن، ندير اي حاجه. وانا راه محتاج لهاد الخدمة غير باش نعاون راسي ونترزق الله بالحلال. الله يرحم لك الوالدين. واش ممكن نبقى في محل؟ راه ما عندي حتى فين نبات هاد الليله. عندك الزهرة وليدي، محتاج لي غسل لي ماعن. كنت عوال نعطيك 10 دولار النهار، ولكن منين كحلتيها وقلتي بغيت تبات هنا في المحل حسابك تبدل، غنقول لك 5 دولار النهار وغتاكل وتشرب على حساب المحل. الا عجبك الحال يلا شمر على كتافك وها الكوزينة قدامك. الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد اللي لقينا هاد الخدمة بعدا ولقيت فين نبات ونستر راسي هاد الليلة وما بقيتش متشرد في الزناقي. غنصبر شوية ندي حن الله ونشوف شي حاجة اخرى. شوفي يا فريزيطا، عيطت لك باش نقول لك واحد الحاجه، انت كتعجبيني بزاف وما قدرتش نبقى ساكت اكثر من هكذا.